السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا النهار ان شاء الله غادي نشارك معكم المحمر. عندي هنا اللحم ديال الغلمي، ها هو كيفاش داير، اكثرية يكون من الضلعه. وعندي واحد 4 ديال البصلات كبار، وعندي نص كاس ديال الزيت الزيتون، وعندي 4 ديال الفصوص ديال الثوم، وعندي معلقه صغيرة عامرة مزيان ديال الخرقوم، ومعلقة صغيرة ديال السكنجبير، ومعلقة صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال الملحة، ونص معلقه صغيرة ديال الابزار. بسم الله على بركة الله. غندير العطريه والزيت والثومه، باش غادي ندهن اللحم. انا دهنت اللحم، غادي نخليها تشرب واحد شوية، واحد نص ساعة هكاك، وغادي نشلض هاد البصله. صافي انا قطعت البصله، غادي نديرها في الكوكوط، نديرها هي الاولى. واخا قطعتها غليظة وتذوب مع الطياب، وخصها تكون البصله حمراء مع الدغميره، خصها تكون البصله حمراء، ما خصهاش تكون بيضاء. دابا غادي نزيد لها واحد الكاس ديال الماء صافي، وغادي نسد عليها. غادي نسد عليها دابا ملي طيب عاد نحيد اللحم باش نحمر داك الدغميره. صافي انا حليت عليها، راه اللحم طاب، درت له ساعة د المكانة، غادي نحيدو دابا. غنديرو في هاد التبصيل باش ندخلو للفران. انا اللحم دابا غادي نشعل الفران من الفوق ومن التحت، غندخلو باش يتحمر. وهاد البصله غادي نردها فوق النار باش نقليها مزيان حتى ترجع الدغميره، حتى ترجع واقفة، ما تبقاش هكا. اللحم ها هو تحمر، ها هو كيفاش جا، تنحمرو مزيان. وكل واحد تيدير له كيما بغا، كاين تيبغيه محمر، كاين تيحمرو غير شوية. ها هي ديك الدغميره جات هكا واقفة، ديك البصله تتجي زوينة، واللحم حتى هو تيعجبني محمر مزيان. وان شاء الله الا جربتيه غادي يعجبكم، وتنتمنى تشاركوا في القناة وديروا لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.